السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي، أخواتي، إخواني، مدعمي ومشجعي قناة فتي حسن تيرف وحسن فتي حسن تيرف، تبارك الله عليكم خوتي، كي دايرين؟ هاني الأحوال طيبة؟ كيف هي الأحوال؟ إذا سولتوا علينا رحنا بخير وعلى خير ولله الحمد. كيفاش كان التحليل اليوم الإخوان؟ كيفاش كانت لا سيليكسيون؟ كيفاش كان لا بواط نوار لا ديرنيير مينوت؟ كنظن والله اعلم الا كانت الامور مزيانه اليوم. شي واحد يقول ما توشاش لاكيس يخلص الحق. لان راه لي 5 بريمي فيهم بونيس كات. هادشي على حساب الترتيب، كان خص ترتبوهم بالطريقه ديالكم. لا ديرنيير لا بواط نوار عطاتكم 3 لي نيميرو 6 و7 و3، يعني راه تقريبا اكثر من 90%. بالنسبه لا ديرنيير مينوت ديالنا غانات، جات غانيونت. بالنسبة لو شوفال اكومبانيون جا تروازيام لو 6. دوماج كنا بغينا 9 مي جا 7 جو بونس. وي جا 7. 2 جانا 6. هادو اللي كنا بغينا في الحقيقة، ولكن ما كتابش. كان بغي يكون شويه الخلاص مزيان، حيت حنا عندنا لعبناهم، حنا ما عندناش مشكل. كنهني الاخوان ديالي لي زابوني، كنهنيهم. الدراري اللي كيغامروا كنهنيهم، زعما كنقول لهم بالصحه والراحه. اليوم استفدوا مزيان مزيان، الحمد لله. كلشي نشط، كلشي بخير وعلى خير. ما بعض الاخوان معنا داو غير لي بونيس كات، لان لي بونيس كات و لي بونيس تروا، لي بونيس تروا بزاف و لي بونيس كات كذلك. مي المشكل فين كاين اللعب اكس وحده، هو هذا. دخلنا ليهم الأونز، باردون، دخلنا ليهم النف جانا 7. سي دوماج. مي الاخوان الاخرين كاملين اللي لعبوا لي 2 زيكس تبرعوا مزيان وبالصحه والراحه، نتوما فهموا. بالنسبه لواحد شوفوا، باش قلنا لكم عندنا واحد الطريقه كنخدموا بها بالليل ديال لي كورس ديال نوكتيرن. بالنسبه ل10 و 12 قلنا لكم عليهم يا بجوج يا واحد يا حتى واحد. اليوم جاو بجوج. الطريقه ديالنا ما خدلاتناش، كانت في المستوى، ماشي في المستوى، فوق المستوى الصراحه هي هذه. مي حنا دائما كنحطوا الاحتمالات، دائما كنحطوا الاحتمالات، لان واخا كيعطيوهم لنا دوك بجوج كنكونوا خايفين، لان بارفوا شحال من خطره غدرونا. مي اغلبيه ديال الاحيان كتكون الامور هي هذيك، وفعلا اليوم كانت هي هذيك. دونك كنقول الاخوان اللي استفدوا اليوم بالصحه والراحه، ونتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم و ميم طون نكونوا خفافين الظل على قلوبكم، والهلا يحشمنا معكم. بون، غادي ننتقلوا ان شاء الله الكينتي ديال لو 2 7.
وعطيوني ودنيكم شي شويه الخوت، الله يحفظكم. وبنادم يعني يحاول يستافد من الهضره اللي كتخرج من فمنا، لان اليوم الاخوان اللي مشاركين في القناه، ماشي ابوني معنا مي مشاركين في القناه، اخوان ديالنا تا هما راسلونا قالوا لنا ودي حتى هما استافدوا مزيان. هاد الناس هادو كيعاودوا يحلوا التحليل بطريقتهم هما، وكيتصنتوا مزيان من الهضره واستافدوا مزيان. كنقول لهم بصحتكم وراحتكم، وهادشي اللي كنبغيو حنايا. كنبغيكم ما امكن انكم تصنتوا الفيديو، تصنتوا الهضره اللي كتخرج من فمنا، او ميم طون باش قلت لكم داك النهار متحاولوش تديو على الكلاسمون ديال لا سيليكسيون اللي كنعطيوكم. حاولوا ما تديوش عليها، لان راه تقدر يكون فيها لوردر، يقدر ما يكونش. مي حاولوا تصنتوا الفيديو شنو كنخرجوا، وحاولوا تبلاصيو نتوما راسكم، حاولوا تبلاصيو نتوما لي نيميرو على حساب داكشي اللي كنقولوا. الله يجازيكم بخير، هادشي راه الصالح ديالكم. اذا غادي ننتقلوا للتحليل ديالنا. غادي ديال الكينتي ديال لو 2/7/2020 اللي غادي يكون في باري لونشون. ريونيون 1 كورس 4 بلا هانديكاب ديفيزي 1600 متر، كورد ادروات، غازون غروند بيست. لا غروند بيست لا غروند بيست عندها لي سبيسياليست ديالها. باردون 16 بارطو. الديبار غادي يكون ان شاء الله مع الوحده القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. للاضافه وكالعاده مؤخرا كنقول لكم هاد النويطه هادي غدا لا كورس عاوتاني غتكون حمقى ديابوليك افيك ان انديس 9. بلا ما نزيد نكمل باش ما نطولش عليكم، راه ديجا قلناها دونك اللعب بالحيطه والحذر وبالحكمه. بالنسبه للتحليل ديالنا غادي نبداو ان شاء الله بلو نيميرو 3. رقم 3 فيميل نانا عندها 4 سنين، ريغوليير 1/1 في هاد لابيست هادي، مي في لا موين بيست ماشي في لا غروند بيست. قبيله قلت لكم راه لا غروند بيست هي دايره هاد الكورسه هادي في التيران، مي في الموين بيست ماشي في لا غروند. لا فالور او البوا ديالها اكسبتابل، ديجا ريوسي افيك، يعني ديجا دارت مزيان بهاد لا فالور وهاد لو بوا هذا في دي زوتر كورس، او ديجا ريوسي مع بودو اللي غيركب عليها غدا ان شاء الله، فايت دخل بها ماشي مره ماشي جوج. عندها ان بون نيميرو دون لي ستال نيميرو 6. دونك نتمنى ان هاد الثروه تكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي، دونك اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. ماشي بعيد الا ساعدها الحظ دير اون غروند سيربريز وتكون بريمير ولا دوزيام، اون سي جامي. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو نيميرو 4. هذا الرقم 4 هونغر عنده 4 سنوات، ريغولي 2/2 سور سو باركور في هاد لا غروند بيست نيت. عنده اون بون فالور، عنده ان بون بوا، عنده ان بون جوكسومية، يعني مجموعة فيه كاع الصفات الزوينة. ولكن عنده دو بتي بيمول، جوج ديال المشاكل. المشكل الاول هو انه كان كيركب عليه باسكي ماشي سومية.
اسكي ما كاينش، ما عرفناش كيفاش غادي يتعامل مع سمية اولا سمية غيتعامل معاه. المشكل الثاني ديال هاد لوكات والمشكل الخايب ماشي هو المشكل الجوك، لا، هاد المشكل الثاني هو المشكل اللي خايب، هو داك لو نيميرو 16 فريستال غادي يخرج من لاستال رقم 16 تو طفي على الاكستيريور، المسافة ما طويلش بزاف. هذا هو المشكل اللي خلعنا من هاد لوكات هذا. دونك الا تادبطا وحط لا بوينت فيتاس ديالو في الديبار وتبلاصا مع لي شوفو دو تيت، سويي سيور بانه غيكون في لاريفي، كونوا على يقين. كان الديبار ديالو معكل ثقيل شويه ولا هذا وما شدش مع لي شوفو دو تيت من الديبار، راه ما غاديش يكون. دونك كيبقى لنا هاد لوكات هذا عليه علامة استفهام، باش نحيدوه في خطرة ما نقدروش. دونك سوا بو اون بلاص في لا سيليكسيون سوا دون لي سيربريز، المهم غادي يكون. غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هاد لو 5 هذا مال جينيتور فحل، عنده 4 سنوات، ريغولي مي ديبيت في هاد لابيست هادي، اول مره غيدير هاد لابيست هادي، ولكن مزيان في لا ديستانس في دي زوتر بوديوم، يعني ما عندوش مشكل مع لا ديستانس. لا فالور و لو بوا ديالو اكسبتابل، مقبولين بالنسبه ليه. بوليفالون، كيدير الصابل وكيدير الغازون، ما عندوش مشكل. عنده حتى هو ان بتي بيمول اللي هو داك الرقم 12 في ليستال، غادي يخرج من النيميرو 12 في ليستال، بحالو بحال الكات. حتى هو الا تبلاصا مع لي شوفو دو تيت في الاول راه غادي يكون فلا ريفي. دونك غادي نحتفظوا به بأون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، نتمناو انه ما يخذلناش. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر نيميرو اللي هو نيميرو 8 رقم 8. هذا تا هو فحل جينيتور، عنده 4 ديال السنوات. هاد 8 هذا هو الاكس بالنسبه لي انا، هو الاكس ديال لاكورس. بالنسبه لا ميوزيك ديالو مضعضع، يعني الا طليتي على ميوزيك ديالو هذا غتلقاها مضعضعه، مره نافيام، مره ساتيام، مره سيزيام، مره بريمي، مره تروازيام، مره دوزيام، مره ديزيام، يعني لا ميوزيك ديالو ما هياش. ولكن جا حتى لهاد الباركور هذا في هاد التيران هذا وضرب، واخا كانت لاكورس صغيره كانوا معاه دي شوفو اللي هما مزيانين، سيتادير ان سور ان سور سو باركور. عنده نيميرو زوين في ليستال، غادي يخرج الوسط، عنده الرقم 9، عنده ان بون بوا، الفالور 37 ستابل، يعني ديجا لعب بيها. دونك هاد الويت هذا بالنسبه ليا انا، بالنسبه للقناه ديال فتحي حسن، هاد الويت هذا كترشحو انه يكون في لاريفي، وكنتمنى انه يكون في لاريفي، لان غادي يكون معرفتش بالضبط واش توكار ولا اوتسايدر. كما قلت لكم سابقا حنا ما كنشوفوش لاكوت، كنشوفو نتعاملوا مع العود. نتمنى انه يكون تويكير ولا يكون اوتسايدر ويكون في لا كومبينيزون ديالنا ان شاء الله اللي غادي نعطيو، ونتمنى انه يكون في لاريفي وما يخذلناش ويخلص ارويلات مزيانين. دونك غادي نحتفظ به في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله.
لان هذا مغامرة كما كنقولوا، غنغامرو به. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9. هاد لو نيميرو 9 حتى هو جينيتور فحل مال، عنده 4 ديال السنوات. حتى هو بوليفالون، كيدير الصابل وكيدير الغازون، مي افيك اون موين ريوسيت فيهم بجوج. ولكن جا حتى لهاد التيران هذا حتى هو بحالو بحال الويت، وفي هاد المسافة هادي ودار 1/1، يعني دخل في هاد الكورسة هادي. والمشكل كان مضروب، يعني كان بيناليزي بجوج كيلو ونص بار لو هانديكابور، ولكن عنده ان بون بوا دابا حاليا غيمشي بيه. عنده ان بون نيميرو في ليستال اللي هو الرقم 8. عرفتي هاد 8 و 9 مبادلين عا بالبلايص، هداك خارج له من السطال ديالو والاخر خارج له من السطال ديالو، سيتادير غادي يمشيو كوط ا كوط. هاد الناف هذا الى ديباس هادوك 2 كيلو ونص ديال البيناليتي يعني وتحملهم، راه يقدر يكريي اون بون سيربريز ويكون في لاريفي. دونك حتى هو غادي نغامرو به وغنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، بويسك الكورسة يتضح على اساس انها غتكون خايبة. غادي ننتقلو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 10. هاد العشرة نانا فاميلا عندها 4 سنين تا هي، ريغوليير 1/1 سور سو باركور. هادي ضرباتها في لو 8/9 2019، كانت عندها لا فالور 25,5. هاد الرقم 10 طلعت طلعة صاروخية بالنسبة لا فالور ديالها. تصوروا معايا من 25.5 حتى ل37، عرفتي ولا؟ راه تقريبا 11 كيلو ونص دو بيناليتي. ورغم ذلك عندها ان بون نيميرو دو كورد، نيميرو 5، خارجة من نيميرو 5 من لي سطال نيميرو 5. عندها ان بون بوا. هاد 10 هادي الى تادابطات مع هاد لا فالور اللي عندها دابا ديستريبيي ليها ديال 37، اتونسيون راه تقدر دير سيربريز. ما عرفتش لان هاد 11 كيلو ونص خلعتني شويه، ولكن هي في الحقيقه العوده راه مزيانه. نتمناو الا ديباسات هاد البيناليتي هادي، لان ماشي خدات 11 كيلو ونص خداتها في ضربه واحده، لا بار ايطاب، يعني كتجلس كتبيناليزا ما كدير والو، الكورسه الثانيه كضرب اولا الثالثه كدير دوزيام تروازيام، الاخرى كضربها كتجي اون طيط كيضربوها بجوج كيلو ونص 3، عاوتاني كذلك عاوتاني كذلك حتى وصلت ل 37. يعني ماشي الضربات يعني في ضربه واحده عطاها 11 كيلو ونص، لا جات هاد 11 كيلو ونص جات بار ايطاب. وهادشي علاش كنقول انا ربما هاد 2 كيلو ونص عاوتاني تحسبها تا هي راه ودير شي بلاص. نتمناو دونك غادي نغامرو بها وغنحطوها اما في لي سيربريز اما في لا سيليكسيون ديالنا. على اين غنتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12 نيميرو 12. هذا هونغر
عنده 4 سنين بحال خوتو ريغولي، مي دار 3 د الكينتيات ما ضرب فيهم حتى شي واحد، يعني 0/3 لي كانتي. عنده 1/1 سور سو باركور، يعني ديجا داير هاد الباركور دخل فيه في نفس التيران في لا غروند بيست نيت. عنده اون بون فالور 36.5. كنظن لو بوا ديالو حتى هو مزيان، راه جا اون با دو طابلو. كنظن هاد لو 12 راه il peut se placer حتى هو، دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انه ما يخذلناش ويكون دون لي 5. اون سي جامي، tout est possible. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 13، هاد لو نيميرو 13 هونغر، حتى هو ميماج بحالو بحال خوتو. كيدير بوليفالون، حتى هو كيدير الصابل وكيدير الغازون، مزيان فيهم بجوج. دار جوج ديال الكينتيات ما دار فيهم والو، سيتادير 0/2 سور لي كانتي. عنده اون بون فالور 36، عنده ان بون نيميرو فليستال نيميرو 4، عنده ان بون بوا اون با دو طابلو. المشكل ديال هاد العود هذا زوين في، يعني في كيدير لي لونغ ديستانس من 1800 الفوق حتى 2200 ولا 2400 جو بونس. غيكون عنده بحال غتقول النصف هاد 1600، لان دار في لو ديبي ديالو ملي كان يلاه بدا دار 1400 ما كان دار فيهم والو، كانوا دي بتيت كورس كتعرف. دابا العود من يلاه كيبدا من موراه ولا كيدير 1800 الفوق، يعني ما عندوش معاهم مشكل. هاد 1600 اول مره غادي يديرها غدي ان شاء الله. كنتمنى انه يعني كيف ما كنقولوا يتادابطا معاها، وإلا تادابطا مع هاد 1600 كونوا على يقين انه غادي يكون في لاريفي، لانه ستان براف هونغر هذا. غير الا تادابطا مع هاد لا سيرفاس هادي، مع هاد لا ديستونس هادي ديال 1600، راه يقدر يدير اون بون بلاص في الكانتي. ونتمناو انه يتحمل هاد 1600، يعني نتمنى. دونك خوتي، الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا وباختصار كالعاده، لان ربما تلقاو دي زوطر نيميرو عندنا هنايا ما قلناهمش لكم. غتبقى لنا واحد القضيه اخرى غادي نقولها لكم. بالنسبه لابواط نوار ولا ديرنيير مينوت، ولا كانوا شي تويشيات معايا ان شاء الله غادي نخليهم حتى الغدا ونقولهم لكم، باش يلا يلحق يخرج لنا الفيديو هذا الليل هذا باش تشوفوه بكري، لان الكورسه غتمشي بكري. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. وما تنساوش الله يحفظكم والله يجازيكم بخير. كما كنقولوا كرم منكم لي لايك الخوت، شجعونا ودعمونا وما تبخلوش علينا. وكنشكر كاع الناس اللي كتدعمني وتشجع القناه ديالي، سواء خوتي المغاربه داخل او خارج ارض الوطن، او لي زوتر باريور دي موند
كي نوزونكوراج اي كاسيست انو فيديو. كنشكر الناس اللي كيتيقوا فينا ولي زابوني ديالنا كذلك كنشكرهم وكنقول لهم شكرا على الثقه اللي واضعين فينا وعلى الصبر اللي كتصبروا معنا. وكنشكر كذلك الناس اللي كتمر مرور الكرام على القناه، وكنتمنى واحد النهار انهم يشاركوا معنا حتى هما، لان راه غير بريكه على زر الاشتراك وهانت معنا في القناة. ومرحبا بكم. كنشكر الناس اللي ضافوا جداد للقناة، كنقول لهم شكرا على الثقة ديالكم، ومرحبا بكم وسط خوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الجميع. دونك خوتي غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون كالاتي. لي وي نيميرو دو لا شين Fatih Hassan tire pour le quintet du 2/7/2020 à Longchamp 100 3 8 5 16. ها الصيز ما هضرناش لكم عليه في التحليل، ها حنا حاطينه في لا 4 بلاص. نتوما ديك الساعه تخليوه هكاك اولا تقدموه لقدام كيبقى الامر ديالكم. 12 4 9 و10. أعيد الأرقام الثمانية لقناة فتحي حسان تيرف الخاصة بالكينتي ديال 2/7/2020 في لونشون هم 3 8 5 16 12 4 9 10. أعيد 3 8 5 16 12 4 9 et 10. بالنسبة لي سيربريز عندنا الأه، عندنا 13 وعندنا 6، عندنا 13 وعندنا 6 بالنسبة لي سيربريز. والإخوان اللي كيجربوا غيديروا اون باز يزيدوا الأه يلوحوه يرشوا به اللور. واحد النقطة ردوا البال من داك لو 6 نورمالمون راه خصو يكون لداخل في بلاصة 10 اولا في بلاصة 4. ردوا منو البال داك لو 6 الله يجازيكم بخير، راه يقدر يدير لنا شي مفاجأة خايبة ويكون دون لي 3 ولا هذا. اتونسيون لداك لو 6 ردوا منو البال بزاف، هذه نصيحة. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تصبحوا على خير وليلة سعيدة، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم قبل الكورسة. ودعواتكم كالعادة لاخوكم فتحي حسان. الله يوفق الجميع والله يجيبها سمينة، والى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.